مرحبا بالزينه، صباح الخير وجوه الخير. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. فيديو جديد كالعادة ونهار جديد. اليوم الثلاث، نهار جديد، سلعه جديده، المليح اللهم بارك. اليوم الحوت قليل شوية ولكن كنجبدوا لكم، كنتقاتلوا على ودكم نجبدوا لكم السلعة بثمن زوين، سلعه مليحة. l'arrivage اليوم خطير على الاخوان عشاق لاباطيش. شو اللهم بارك على لاباطيش كي داير، top ديال لاباطيش اللهم بارك. المليح الطاجين الفران اللهم بارك. لاباطيش مليحة تبارك الله ب 40 درهم، المليح ديال لاباطيش ب 40 درهم. عشاق بابانو، اليوم كاين بابانو. بابانو هذا لذيذ في الماكلة، هذا حوت بيض زوين في الماكلة، لا شوك لا والو. هذا 65 درهم بابانو، الناس راه كيعرفوها الاخوان. المليح تبارك الله، عشاق الكولا، كولا مليحة تبارك الله ب 60 درهم. عشاق بوزروك، كاين بوزروك غليظ اللهم بارك. اليوم بوزروك غليظ تبارك الله ب 60 درهم. عشاق شرغو، كاين شرغو اللهم بارك وزيد في ذلك. 1000 ريال 1000 ريال شرغو مليح ب 1000 ريال اللهم بارك. قمرونا الاخوة، القمرونه moyen اليوم ب 60 درهم، قمرون مليح ب 60 درهم او moyen. عشاق الميرنا، كاينه ميرنا اليوم حيه تبارك الله، top ديال الميرنا. انا الاخوان ميرنا مليحة moyen، فيها ال moyen وفيها بياسات غليظ شوية، 70 درهم. عشاق السانديه، السانديه في المقلاله خطيرة الاخوان، السانديه الصوص سانديه المليح اللهم بارك. المليح friture مليحة هذه 60 درهم. عشاق الكلامان، كلامان top ديال الكلامان اللهم بارك 70 درهم. المليح كلامان مليحة ب 70 درهم. عشاق ال dorade، dorade اللهم بارك. الهمزة اليوم انا اللهم بارك، dorade top ديال ال dorade 80 درهم، كاين لا 100 لا 120، 80 درهم. سلعه مليحة ثمن زوين اخوان، السلعة اللي كتكون بثمن زوين كنجيبوها لكم. الهمزة دائما الهمزة والمليح انا الاخوان. وكنشكر كاع الناس اللي كتدعمنا، الله يسهل عليكم وتحياتي لكم ومرحبا بالجميع في سوق البويتات الرباط حي يعقوب المنصور. السلعة راه قليله شوية ولكن كالعادة دائما نجبدوا لكم السلعة بثمن زوين. الله يسهل علينا وعليكم وعلى الجميع وتحياتي للجميع. dorade لاباطيش بابانو، هذا بابانو خطير في الماكلة الاخوان، اللي ما عمرو كلا يجي يذوق، يجي يجرب، جرب تقلب عليه. وتحياتي الله يسهل على الجميع.